مرحبا عيني، شلونكم؟ اليوم راح نسوي تكة دجاج. طبعا صدر دجاج عندي غاسلته زين ومقطعته. هاي ابدي من العصر، اخليها يعني ثاني يوم او بالليل. عندي هنا قد خاشوقة لبن، واضيف بهارات، البهارات اللي تحبوها. طبعا هنا ملح حسب الرغبة، وعندي البهارات فلفل اسود وبهار دجاج وكمون وكزبرة، عندي بهار يعني بهار دجاج هاي الحمرة المدخنة، وباربكة حمرة باردة، يعني الفلفل البارد الأحمر المطحون، ملعقة راشي أضيف. أخلطه هذا الخليط وأضيف خل، زيت قد هم ملعقة ملعقتين. عندي خل هنا، ما عندي خل أبيض ضفت خل التمر، عادي أي خل تضيفون عادي، يعني مو أو عصرة ليمونة إذا ماكو خل هم يمشي الحال. هاي خل هم قد ملعقتين. أخلطه كله وأضيفها، أتبلها يوم كامل أو ساعتين، يعني مو إلا يوم كامل. هنا أخلطها وأچيسها وأعوفها ثاني يوم أطلع. طبعا راح أشويها بالفرن بدون، يعني مو إلا شوي على الفحم، وعادي بالصينية تشيشوها. عندي هنا دبس الفليفلة أو معجون الفليفلة، هذا يعطيها طعم شوية بها مو كلش حارة، وطعم ولون. هاي راح أخليها بالثلاجة أو مكان بارد تعوفوها. عندي هنا هاي الأعواد، ما لقيت غير 3 بس، هاي بنتي الصغيرة تحب إلا بهذا تاكل، يعني من الليل وصتني. أنا كل مرة أجيب الكبار وأشيش بيها وأضيف وياهن يعني فلفل وطماطة. وهنا عندي لحم مثروم، طبعا لحم غنم ولحم عجل، هم أضيف بهارات مال كفتة وفلفل أسود وهم باربيكا الحمراء. أضيف البهار. اللحم طبعا هنا خاسلته ومنشفته زين. هنا أنا عندي راسين بصل ثارمته الناعم وسن ثوم، هذا هم راح أشوي. شوية معدنوس حسب الرغبة، المعدنوس اللي ما عنده معدنوس عادي، لا يعني لا يضيف، أنا كان متوفر عندي. وملح وأعجنه، أخلي هنا أنا شوية أخليه الزيت، هذا الزيت زيت زيتون، أعجنه زين. هنا أنا ما عندي قلت، يعني هاي الأعواد بالملعقة أو الشطل أسوي هاي الحركة وأضيفه بالصينية. الصينية خالة بس ورق الزبدة والفرن مشغلته، يعني راح أدخله. دخلتهن اثنيناتن، يعني هو والتكة، ما أخذ وقت هواية، يعني ساعة كلش كافي. هاي هيك شيشة، كان طعمه كلش طيب وسهل وسريع، أكلة واحد تغيير عشاء غدا، انتو شو تحبون، الأولاد شو تحب واحد يسوي. هالحركة أسويها وأخليه. هنا أنا كملته كله، راح أدخله بالفرن. ما شاء الله طلع طعمه كلش طيب. وحضرت هنا هاي راح أخليه على مود ما يبرد. هنا أنا خليت دبس الفليفلة يصير مثل المطاعم طعمه طيب. وهاي التكة طلعتها مستوية وباع شلون لينة. وهنا غدانا اليوم خلاص، وسويت برغل أحمر وسهمنا وسهمكم العافية، وطرشي وزلاطة مال خس ولهانة. وهنا العصر ختمتها، كان هذا اليوم يوم عيد الحب، إن شاء الله أيامنا كلها حب وسعادة وهنا. هنا أقول لكم حبايب قلبي ألف سلام.